Les greffes capillaires تنجم تبدلك حياتك، اما كان تغلط في حاجات بسيطة النتيجة تنجم تكون عكسيه. الغلطة الاولى انك تختار une clinique تعمل عمليات à la chaîne وين الطبيب ما يمسلكش راسك. الغلطة الثانية diagnostic غلط قبل الزراعة. يلزم نعرفوا السبب الحقيقي لتساقط الشعر قبل ما نزرعه، ويلزم السبب هذايا نعالجوه، que ce soit carence en vitamines، carence en fer، problème de thyroïde، stress. sinon الشعر المزروع ينجم يتيح بعد مدة قصيرة والنتيجة اللي انت استنيتها نجم تضيع. الغلطة الثالثة انك ما تتبعش les consignes post-opératoires، النصائح ما بعد العملية. وهوني نحكي على حاجات بسيطة اما اساسية، كيما طريقة استعمال الشامبوان et la fréquence، كيما اخذ الادوية les compléments بالمدة اللازمة والجرعات اللازمة، كيما حماية راسك من l'exposition prolongée au soleil et les chocs physiques. أي إهمال في الفترة الأولى ينجم يأثر على تثبيت البصيلات وعلى ال résultat final.